عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعينا الكرام. النهاردة معايا دفاية. طبعا الدفاية بتبقى ليها قاعدة، فكنا القاعدة عشان بس وقت الفيديو، فيها مسمارين تحت بتتفك. والدفاية طبعا ممكن تكونها متشتغلش خالص، أو فيه شمعة محروقة أو اتنين أو تلاتة. هنشوف مع بعض إن شاء الله. بوصل الكهرباء. طبعا فيه دفاية بتبقى بالريموت، وفي دفاية بتبقى بالمفاتيح. ديت بالريموت. لما وصلنا الكهرباء حضراتكم بصوا معانا اهو تاني اهو. ده مفتاح الامان اللي اتكلمنا عليه قبل كده. اللمبه نورت اهي، يبقى كده وصلها كهرباء. طيب فين بقى المشكله؟ بدا الايقاف ده اون التشغيل. بضغط عليه ضغطه، بضغط عليه الضغطه التانيه، الضغطه التالته، فهو الشمعه اللي فوق محروقه واللي تحت محروقه، ودي ايه شغاله. فمعنى كده ان احنا هنغير الايه الشمعتين. بفصل من الايه من المفتاح ده. بعد ما بفصل بستنى دقيقة او اتنين علشان موضوع ان ايه الشمعة يكونها تبرد شوية. في فيديو عن تغيير الشمع، بس كانت في القناة، كان اللي هي النوع البلاستيك. النهارده النوع ده صاج مقارب له، بس ده يعتبر اخف شوية في الفك. هنفك حضراتكم التلات مسامير ده همت، يا اما تصلحها قبل كده. واللي بيبوظ الشمع يا جماعة موضوع ان تتشال او تتنقل وهي سخنة. انا خلصت في مكان الدفاية، عايز اوديها في مكان تاني، عايز اعينها، افصل الكهرباء. واهو كده في كليبسين قدام، اول ما بفتح دي كده بتنزل. هنشيل السلك ده اهو، وبعدين نشيل حضراتكم في ودن صغيرة اهي، بشيلها بالراحة لان لما تتفتح وتتقفل كتير بتتقطم. بالراحة خالص. وبعد كده بشيل الجنب التاني بسيبه مقفول اهو، وبشيلها بالراحة. برضو بحطها على جنب. ماشي. عايز بقى اغير الشمع، خلاص دي سليمه، بقوم شايل الشمعه دي حضراتكم، بقوم ضغط عليها. هي بيبقى فيه سوسته ماسكه الايه ماسكه الشمعه، بشدها على جنب وبرفعها كده، خلاص اترفعت اتفكت. وفي نوع بكليبس ده بمسمار اهو، وبفك دي كمان. هختبرهم بالافو علشان اشوف ممكن يكون في سلوك مقطوعه. ادي الافو، بجيب الافو على وضع المقاومه وبشغلهم واتاكد ان هو شغال. ممكن يكونوا فاصل، واجي اقيس مش هيقيس، فافكر ان الشمعه بايظه والشمعه سليمه. الشمعة الأولى جايبة واحد يعني فاصلة. لو طبعا ادت قراءة يبقى سليمة. والشمعة التانية برضو فاصلة اهي، يبقى الشمعتين دول فعلا ايه محروقين. هعمل ايه بقى؟ هاخد شمعة من الاتنين دول، وبعدين اروح اجيب شمعة زيها بالظبط من ايه في المقاس والشكل ده. طبعا كده جبنا الشمع. ادي الشمعة القديمة اللي مكتوب عليها، الشمعة الجديدة مش مكتوب عليها حاجة، بس نفس المقاس ونفس الأبعاد. طبعا الشمع ده كله يا جماعة 400 واط. أي شمعة أي مقاس، سواء مثلا دي 24 سم على فكرة، ال 24 ده 24 سم. أي مقاس 24 سم 16 سم كلهم 400 واط. برضو الجديد، النوع الجديد جه مش مكتوب عليه اهوت. هنقيس طبعا على القديمة، بنقيس على القديمة. هنركبها ازاي حضراتكم؟ دي بسوستة اهي، هقوم ضاغطها. هتركب في فتحة اهي في النص، دي المسمار بيبات فيها اهو، بيبات كده، واضغط عليه لجوه اهو، بس ركبت. التانية نفس الموضوع. طبعا لو في تآكل هنا بصنفره او بغيرها، ودي مفيش فيها تآكل ولا حاجة. يعني انا ما بعملش اي حاجة غير لو في تآكل اهي، ركبت كده. التلات شمعات راكبين. هنجرب علشان ايه نقفل. ما بنساش ان انا ادوس على زر الامان لما بضغط عليه اللمبة بتنور. بجرب ادي اول شمعة، الشمعة اللي في النص نورت اهي. ادي الشمعة الاولى، ادي الشمعتين، ادي التلات شمعات. طبعا عشان اوفر بشغل شمعة واحدة
حسيت ان درجة الحرارة لسه برضو باردة، بقوم مشغل 2. كل ما بضغط هنا ضغطة بيقوم عاتلي الدرجة اللي بعدها كده. ال3 شمعات لو الجو برد جدا. وطبعا قلنا الشمعة الواحدة 400 واط. فعلشان ان انا اوفر بحاول اقلل عدد الشمعات. بفصل منين؟ بفصل من هنا. وزي ما قلنا حضراتكم بنسيب الشمع او بنسيب الدفاية في مكانها ما تتحركش لمدة اقل حاجة 5 دقايق، او بحط ايدي كده لو تلاقيت في الصهد لسه موجود. دلوقتي لسه الصهد موجود، ما خمناش 10 ثواني وطلعت حرارة على طول لان عالية جدا. طبعا الحاجات ديت غلط ان احنا نسيبها واحنا بنجرب. بنمسح بقى لو في فرشة قديمة أو لو في أي حاجة. الآثار دي بدل كده كده فكنها، بس خلي بالنا ممسكش الشمع لأن لسه دافي. بس كده، ونبدأ بقى نقفل الدفاية تاني. فصلنا الكهرباء وبنجيب الشبكة اللي عاملة زي النحل دي، بتركب هنا. أيوة. أيوة. وبطبق الودن دي زي ما كنت فاردها، ودي بترجع تاني لمكانها تاني الطبيعي. وبنجيب الشبكة دي اهي، ده فتحة بتنزل فيها، وبنقفل من قدام اهو. المشبك ده اهو والمشبك ده بينزلوا في مكانهم في ايوه. واقوم قلبها واقوم مقفل المسامير بتاعتي. المسمارين اللي فكيناهم هم هنركبهم تاني. ادي مسمار، ادي المسمار التاني. كده يا جماعة غيرنا شمعة للدفاية الهولوجين. وان شاء الله في فيديو ريفيو عن الدفاية ازاي استخدمها، او لو جاية جديدة اقفلها ازاي. كده الفيديو بتاعنا خلص، نتقابل على خير. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.